لو تحتاج خطوات سريعة وعملية لتحويل مخطط من خطوط بيضة وسوداء لبروفيشنال رندرد بلان بوقت قياسي، فهذا الفيديو اللي تحتاج تتابعه للآخر. في هذا الفيديو بنتعلم خطوات سريعة وعملية باستخدام برنامج الفوتوشوب للحصول على نتيجة سريعة لكن هوبفولي رائعة. البلان اللي بنشتغل عليها من موقع آرك ديلي، اسم المشروع كونتري هاوس. تركت لكم الرابط في الديسكريبشن بوكس لو تحب تطلع على المشروع أو تطبق الخطوات، وبرضو حطيت لكم رابط تقدر تحمل منه الملف النهائي وكل التكستشر والبي اس دي فايل. نبدأ نشغل برنامج الفوتوشوب من فايل اوبن، نختار البلان واوبن او كونتينيو. بعدها نحدد على اللاير، نضغط دبل كليك نفتح اللوك من قائمة ايمج مود، نغير المود من جراي سكيل ل RGB. نسمي اللاير هذه البلان، نسوي لها دوبليكيت مرتين، كنترول جي على الكيبورد، او نضغط على نفس اللاير دوبليكيت لاير واوكي. واحدة منهم بنستخدمها كاوتلاين والثانية بنستخدمها للفرنتشر. نحتاج باك جراوند لاير، فنروح بلس نيو لاير، نسحبها للآخر، نحدد عليها Alt و Backspace علشان تتعبى في الأبيض. لو نبغى نغير هذه اللونين للديفولت كولرز بلاك اند وايت نحديه على الكيبورد، لو نبغى نغيرهم نستخدم الإكس. لو نبغى نعبي أي بلان في لون، خصوصا لما نستخدم الماسك، الإكس يغير لي بين اللونين، والدي يرجع لي للديفولت كولرز لو انت مستخدم الوان غير الابيض والاسود. هي نفسها لما تروح الاديت وتستخدم الفل وتختار يا foreground color او background color، بس الاختصارات تسرع علينا اكيد البروسيس. بعدها نسميها background. البلان نختار لها red code، وبعدها نسكر هذه التو لايرز. نرجع لاير البلان، ابغى اشيل الابيض اللي حوالينها، فنستخدم الدبليو اللي هو الماجيك تول، وممكن نستخدم معاه الماركي تول اللي هي ام على الكيبورد. نحدد الباقي. بعدها علشان نعكس التحديد شيفت كنترول واي، هي نفسها لما نحدد اللاير ونروح من قائمة سيلكت نروح انفرس، اختصارها شيفت كنترول اي. نرجع للبلان، نحط عليها ماسك عشان يحذف لي الأطراف اللي حوالينها. نسكر لاير البلان، نروح للأوتلاين، سيلكت color range، نضغط على الأبيض اللي في البلان أوكي. نسكر لاير الباك جراوند عشان نشوف النتيجة. نفس الشيء نعكس التحديد شيفت كنترول واي. بعدها نحط الماسك. نبغى كمان أشيل التو كارز من السلكشن لأنهم أصلا لونهم غامق في البلان، شيفت وباك سبيس كنترول دي تو دي سيلكت. نسكر لاير الاوتلاين، نروح لاير الفرنتشر. نحتاج الفرنتشر لوحدهم يكونوا في لاير منفصلة، فباستخدام الدبليو اللي هي الماجيك تول نضغط داخل البلان، بالماركي تول نحدد الاشياء الباقية ونستخدم الماسك بنفس الطريقة. وتقريبا كذا خلصنا، صارت كل الفرنتشر عندي بلاير منفصلة. نسكر الفرنتشر ونروح لللاير البلان نشغلها. بعدها نختار الوولز بالماجيك
تول اختصارها W، نضغط على كل الوولز وهذا الاكستيريور وول. بعدها نروح نيو لاير نسميها وولز، بعدها كنترول وباك سبيس نعبيها، وكنترول دي تو دي سيلكت. بعدين نروح نحط فوقها نيو لاير، نختار لها لون، اوكي. بعدها كنترول وباك سبيس نعبيها، نسوي لها كليب على لاير الوول بس، نروح بتوين التو لايرز ونضغط الت. ممكن نختار لون اغمق، نرجع لنفس اللاير، نروح اللاير نفس الوول نضغط دبل كليك للبلندنج اوبشن، او نضغط على نفس اللاير من الماوس لفت كليك وبلندنج اوبشن نفس الاختيارات. نروح ل pattern overlay، نختار المود ديفايد، الاوباسيتي تكون من 30 إلى 40 بقى، والدياجونال لاين اللي هو هذا. السكيل نشوف البريفيو كيف يكون الشكل المناسب. بعدها نضيف 2 strokes، واحد للإنسايد يكون لون بلاك، للأوتسايد بلاك سوري، ونضيف another stroke للإنسايد ويكون لونه وايت. نحط التو layers في جروب، كنترول جي على الكيبورد، وهي نفسها هي اختصارها او هي نفسها من هنا نسميها walls. الآن بنضيف التكستشر على البلان، نروح من فايل open، نختار كل التكستشر باستخدام الكنترول. طبعا لازم كل التكستشر تكون seamless تكستشر عشان لما تنعاد ما يبان معنا. open، نروح لكل تكستشر، نروح من edit define pattern ونسميها اوكي. كنترول دبليو اختصار close. نرجع للبلان، نشتغل على نفس اللاير البلان، نستخدم الماجيك تول W والماركي تول عشان نحدد فين الأماكن اللي نبغى نفس التكستشر تكون فيها. بالماركي تول نستخدم الالت، شوف العلامة كيف بتتغير من موجب لسالب. لما بشيل من التحديد نستخدم الت، لما بزيد من على التحديد نستخدم شيفت لو هي العكس. بعدها من create a new fill or adjustment layer، نضيف pattern، نختار مثلا الwood scale اوكي.
ونكمل كل التكستشر. نسمي اللايرز نجمعهم في جروب، كنترول جي، بعدها لو نبغى نعدل على أي تكستشر موجودة، مثلا الكونكريت غامق حابين نفتحه، أو مثلا تايلز الحمامات رايح على بيج لو بنغير اللون الجراي، طبعا نقدر نسوي كذا بكل سهولة باستخدام الادجستمنت لاير. الادجستمنت لاير ممكن نستخدمها من هذا السكشن أو إنه نستخدمها من هنا. فنروح مثلا فوق لاير الكونكريت، نجمع 2 كونكريت لايرز بجروب، نحط الليفل، نسوي لها كليب على نفس الجروب ونفتحها. في سيراميك دورات المياه لو ابغى احوله الجراي، نروح للادجستمنت لاير، نضيف بلاك اند وايت او من هنا بلاك اند وايت، نسوي لها كليب عليها فتغير اللون من البيج للاسود. لو سوينا زوم ان او جراي يعني. والحين خلصنا التكستشر، نسوي هايلايت وشادو عشان تعطي البلان دبث. فنحتاج نيو الادجستمنت لاير ليفل، نخليها فوق ليفل فوق جروب التكستشر ونسوي لها كليب عليها، نطلع من التكستشر لاير الجراس عشان ما يكون التأثير عليها برا الجروب. بعدها نفتح اللاير عشان تكون التكستشر يعني over exposed. نختار الماسك، نعبيه بالأسود كنترول وباك سبيس. بعدها نستخدم بالبرش تول، نستخدم سوفت راوند برش، والتأثير اللي نبغى نعطيه كأنه النور داخل من الشبابيك. ممكن الأوباسيتي تكون من 20 to 30.
نسوي زوم. نصغر البرش من حرف الدال والجيم على الكيبورد، نصغر أو نكبر. هو يكون تأثير بسيط على البلان زي ما نشوف، بس كأنه داخل الإضاءة من أماكن معينة. بعدها نسوي layer shadow، بس نروح نسوي create a new layer، نستخدم نفس البرش بس نغيرها للأسود. الخطوة الأخيرة نسوي new layer، نسوي فيها الشادو لنفس الفرنتشر، نستخدم فيها brush ممكن ما تكون soft، نستخدم اللون البلاك كومبليتلي نخليها أسود. بعدها نقلل الأوباستي لنفس اللاير. بس نسميهم. بعدها نشغل layer الفرنتشر اللي جهزناها من البداية، نحط فوقها new layer، نختار لون رمادي فاتح، نسوي لللاير فل، ونسوي لها كليب على لاير الفرنتشر بالالت، نضغط بينهم، ممكن نفتحها شوي زيادة. بعدها نروح الفلتر نويز، add noise 8 أو 10، اوكي، ونقلل الأوباسيتي لنفس اللاير، فبدون ما تكون completely purely white ويكون لها sort of effect.
الحين نضيف لاير بين لاير الباك جراوند والبلان. وباستخدام اللاسو تول ال على الكيبورد في اي تول في الفوتوشوب لما نضغط الشفت يمشي لنا بخطوط مستقيمة. بعدها نستخدم البرش بأسود وأوباسيتي، كنترول دي تو دي سيلكت. بعدها نستخدم الإريزر عشان نمسح الأطراف تكون سوفت. شفت عشان أمشي بخط مستقيم. وممكن نقلل الأوباسيتي أكثر من هنا. بعد كذا نسحب الاوتلاين لاير اللي جهزناها في البداية لتحت لاير الوول ونشغلها. ممكن نقلل الاوباسيتي او الفل لها بحيث انها بس تعطيني ترجع بعض الخطوط اللي راحت بسبب التكستشر. الخطوة الاخيرة نضيف some plants للبلان. نروح من فايل open، نختار الصورة، اوكي، نضغط دبل كليك عشان نفتح اللاير. نشيل الوايت باك جراوند، فنروح من select color range، نختار اللون الابيض عشان يشيل لي حتى اللون الابيض اللي بين الاغصان، وديليت. كنترول دي تو دي سيلكت. بعدها اختار اللي يعجبك باللاسو تول ال على الكيبورد، كوبي، كنترول سي، كنترول في، نسكر هذا اللاير عشان نفصلهم، كوبي بيست، نروح لنفس اللاير كوبي بيست، ونحذفها من اللاير اللي قبلها، كنترول دي. نحددهم، نسحبهم للبلان، نحطهم على طول في جروب، نسحبهم فوق، color code green، نسميهم trees أو plant V. طبعا نسوي لهم resize. بعدها نوزعهم في الأماكن اللي نشوفها مناسبة. Alt ونسحب علشان نسوي copy. بعدها عشان الألوان تكون متماشية مع لون البلان ممكن نضيف adjustment layer hue and saturation، نسحبها فوق layer trees ونسوي لها كليب عليها باستخدام الالت. كذا
نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. لو تعلمت أي شيء لا تنسى اللايك والسبسكرايب لأنه بيساعد كثير في اليوتيوب ألجوريثم. الهدف من هذا الفيديو كان إني أعرض لكم طرق سهلة وسريعة تسوي رندر البلان باستخدام برنامج الفوتوشوب. دائما احرص على ان الفايل يكون مترتب بجروبس وتسمي اللايرز اول باول، تستخدم الكولر كود، تشتغل بماسك بدل ما تحذف من اصل الصورة لانه بيكون عندك فرصة انك ترجع وتعدل عليها باي وقت حتى بعد ما تسكر او تحفظ الفايل. واخيرا هذه حساباتنا لو تحب تتواصل معنا في مواقع التواصل، وفي امان الله.